في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب. جلست مع الكثير من الأحباب بعد عرض مسافر مع القرآن الجزء الأول، وعاتبوني قالوا يا فهد ليش ما نقلت لنا التجربة الأفريقية الأعجمية لنرى حفظة القرآن عندهم. فرديت عليهم ببساطة قلت علشان تتشجعون وتشاهدون التجربة في السنغال كيف يحفظون القرآن في مسافر مع القرآن الجزء الثاني. نحن الآن في هذا المكان الجميل الرائع العظيم الذي يبين خلق الله سبحانه وتعالى في السنغال، في البحيرة الوردية. انظر إلى هذا اللون الجميل الرائع، ما شاء الله تبارك الرحمن. مستغربين والله، تبارك الرحمن فعلا هذا خلق الله، هذا خلق الله. فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. هذا خلق الله. من الأسباب المهمة والوسائل المهمة التي بإذن الله تعيننا أن نتدبر كلام الله سبحانه وتعالى هو سبب مهم فعلا، هو حياة القلب مع القرآن. بعض الناس يسأل يقول سالم إيش علاقة القلب بتدبر القرآن وقراءة القرآن؟ تعالوا معي خلنا نتأمل بعض الآيات اللي الله سبحانه وتعالى وكأنه ينصح عباده المؤمنين والمسلمين أن يتدبروا هذا القرآن بقلوبهم. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة قاف: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. إن في ذلك لذكرى، القرآن لمن كان له قلب. الآية الأخرى التي ذكرت في سورة الشعراء، الآيات العظيمة، يقول الله سبحانه وتعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. والله كلام عظيم. والآية الأخرى تدل على أن المقصود الأعظم من هذا القرآن هو تدبر القرآن له. يقول الله سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إذا تدبرنا القرآن حق التدبر اطمأن القلب وانشرح القلب. إذا لم نتدبر القرآن هذا كلام واضح، إلا قفل القلب، خلاص لم يخشع فقفل. ويبين الله سبحانه وتعالى إذا تأملنا أنه كأنه يبين أن للقلب أقفال وليس قفل واحد، يعني خلاص يغلق هذا القلب إذا لم يتدبر كلام الله سبحانه وتعالى. فمن الأسباب
المهمة والرئيسية التي بإذن الله تعيننا أن نتدبر هذا الكلام العظيم هي حياة القلب مع هذا القرآن الكريم. قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا درب السعادة كل حين، منه شفاء للصدور برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين، منه شفاء. الدكتور محمد حبيب الله مؤسس دار الإيمان في السنغال، بدأت حياته مع القرآن وهو في السن 7 من عمره. كنا نبدأ بداية متواضعة بسيطة، حيث أننا نأخذ الألواح الخشبية ويكتب لنا الوالد عليها حروف الهجاء، فنبدأ بأسم الله بهذه الطريقة ما شاء الله، إلى أن أصبحت أقرأ قراءة متواضعة كذلك، وكنت أحفظ لكنه حفظ بسيط لم يثبت حتى اختتمت على هذه الطريقة بعد 3 سنوات تقريبا. كانت البساطة في حياتنا هنالك، يعني ننام على الفراش أو على الأرض أحيانا، يعني كنا في الليل نوقد الخشب يعني موقدا، وهو الذي كان نقوم بحفظ القرآن عليه. لا توجد أنوار، ولكن الأنوار التي تحفظون بها في الألواح نجمع الخشب، تجمعون الخشب ثم نوقدها في الليل ونشعلها ثم نلف حولها، ومن هنا نستطيع أن نقرأ وبصعوبة كبيرة. بين البرايا كم شدا ويردد الكون الصدى، يوم تجلى بالهدى قرآننا فيه النجاة، اقرأ تدبر في خشوع شوقا تفيض به الدموع، ينسب سحرا بالضلوع بالنور في كل اتجاه. ثم ذهبت إلى موريتانيا، ومن هناك كملت حفظي وتعلمت في معهد الدراسات القرآنية بنوكشوط. نعم. وبعد تخرجي في هذا المعهد حاولت حتى وفقني الله سبحانه وتعالى بالذهاب إلى المملكة العربية السعودية والالتحاق بالجامعة الإسلامية في المعهد الثانوي، ما شاء الله، حيث درست المرحلة الثانوية ثم المرحلة الجامعية إلى أن وفقني الله للحصول على الدكتوراه. تأسست مدرسة دار الإيمان عام 1997 حيث تخرج الشيخ من الجامعة الإسلامية في المدينة المنورة على نظام المدارس الداخلية، حيث يبيت الطلبة كلهم في هذه المدرسة القرآنية. في البداية كانت صعوبات كبيرة في الحقيقة، لأنه من قلة ذات اليد، لكن الله سبحانه وتعالى بما من به علينا استأجرت شقة صغيرة جدا، ممكن من غرفتين وصالون صغير. فسجلنا 4 من البنات، لأن الناس لم يقبلوا على المشروع لأنهم لا يعرفون أهدافه ولا مدعه. بدأ الناس الآن يلاحظون أن هناك جدية في هذا العمل، وأن هؤلاء البنات بدأنا يحفظن كتاب الله تبارك وتعالى، ولذلك بعد سنة علمنا بأن الفكر الآن بدأ الحمد لله، ففتحنا قسم البنين. لم يستمر شهر إلا وامتلأ بخلاف قسم البنات. ما شاء الله. من الجميل أن الدكتور محمد حبيب الله شاهد برنامج مسافر مع القرآن الأول، فحدث نفسه فقال: لماذا لا يزور فريق مسافر مع القرآن السنغال كي يطلعوا على تجاربنا القرآنية؟ فشاء المولى عز وجل أن نتصل عليه فنخبره أننا سنأتي ونطلع على تجربته القرآنية في مدرسته. لما شاهدت هذا البرنامج الجميل والرائع جدا والمبدع كنت أفرح كثيرا، وكنت أنادي زوجتي وطلابي وطالباتي كلنا نشاهد هذا البرنامج، فهذا في الحقيقة شجعنا كثيرا نحن على هذا العمل. فزدنا جهدا على جهد وحيوية على حيوية، وبذلنا أقصى ما نملك، وما علمنا أن الله سبحانه وتعالى
قد كتب بأنكم سوف تزورنا في هذا البلد في السنغال والله حتى يجمعنا الله سبحانه وتعالى في مثل هذه اللقاءات الطيبة الجميلة. أسأل الله أن يجمعنا في الفردوس الأعلى أنتم والفريق الطيب الذي معكم ومن وراءكم من كل الإخوة. نحن حاليا في هذه الدار القرآنية في السنغال العاصمة داكار، دار الإيمان للتربية وحفظ القرآن. نتجول معا في هذا المكان كي نطلع على حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى والحرص على القرآن في هذا المكان وهذه الدار الجميلة. تعالوا معنا. أهلا وسهلا. بدأنا نسمع نعم الأصوات أصوات الحمد أننا اقتربنا إلى القرآن الحمد لله إن شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذه الأجواء القرآنية الجميلة الحمد لله رب العالمين الذي شيء يثبت الصدر حقيقة. والله الحمد لله. هذا اللبس نعم الموحد أنتم تعملون هذا؟ نعم نحن نعمله هنا في داخل المعهد لأنه نريد أن يكون متساويا في كل شيء ومتساويا في كل شيء حتى في اللبس. لا تشعر الواحدة أنها هي أفضل من أختها باعتبار أن الأولياء متفاوتون في الرزق، لكن نريد أن تكون روح التربية واحدة عندهم. نعم ما شاء الله. قسم الدكتور الشيخ محمد حبيب هذه المدرسة إلى 3 أقسام. القسم الأول والدور الأول للإدارة، الدور الثاني لدراسة البنين، الدور الثالث لدراسة البنات، سكن ومعيشة ودراسة. هنيئا لكم هذه الأجواء. والله الحمد لله رب العالمين التي تعيشونها ما شاء الله. نسأل الله لنا ولكم القبول والتوفيق. السلام عليكم. السلام عليكم. هذا فصل الشباب. نعم ما شاء الله. كم فصل هنا في هذا الفصل؟ أنا أرى أكثر من حلقة. أربعة. في هذه الدار منهج ومقرر محدد لحفظ القرآن يعتمد على التدرج، فقليل دائم خير من كثير مقرر. نبدأ لما نعلمه التهجي. نعم، لأنه لا يعرف اللغة العربية. لا يعرفون اللغة العربية. نعم. في خلال 3 أشهر غالبا وربما يزيد حسب الذكاء الذي من الله عليه على الطفل. نعم. بعد ذلك نبدأ بتحفيظ كتاب الله سبحانه وتعالى، ونبدأ بسطرين بالنسبة للجزء الأول. نعم. لما ينتهي الجزء الأول ويدخل في الجزء الثاني نزيد سطرا واحدا لكل حزب. نعم. ثم لما يدخل في الحزب في الجزء الثالث مثلا نعم. نعطيه 5 نعم. بمعنى أن المعدل في كل حزب جديد يزيد نعم. سطرا واحدا. نعم. نعم إلى أن يصل إلى ربع القرآن الذي هو سورة ياسين. نعم. هناك يكتب صفحة نعم. من مصحف المدينة النبوية. نعم. هذا المعروف إلى أن يصل إلى سورة مريم. نعم. ثم يبدأ يكتب يعني يأخذ الدرس الجديد اليومي ثمن الحزب. نعم. وهكذا إلى أن يصل إلى سورة البقرة. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. طالب كم يراجع في اليوم؟ نعم في البداية يراجع جزئين. نعم.
إلى أن يصل إلى 3 أجزاء في اليوم. نعم. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بارك الله فيكم يا شباب، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم يا شيخ على هذه الجهود الطيبة. تعرفون يلعبون كرة القدم؟ نعم. تعرفون تلعبون كرة القدم؟ نعم. تعرفون؟ نعم. سأتحداكم. كانت أيام جميلة، وأهم شيء في هذه الأيام أني سجلت فيهم هدف. ما شاء الله تبارك الله، منذ أن أسست تقريبا إلى اليوم كم حافظ وحافظة تقريبا حفظوا القرآن؟ الآن زاد عدد الحفاظ والحافظات في الدار على 200. نعم. نعم، ممن يحفظون كامل القرآن الكريم. ما شاء الله. وهؤلاء إذا نحن لا نكتفي بتحفيظهم القرآن الكريم على فضل ذلك. نعم. وأهميته في الأساس، لكن مع ذلك نعلمهم اللغة العربية. نعم. والتربية الإسلامية. التقيت مع نماذج كثيرة من حفظة القرآن في دار الإيمان. هؤلاء حفظة القرآن حفظوا كلمة كلمة من القرآن من الفاتحة إلى الناس، بالرغم من ذلك هم لا يتكلمون كلمة واحدة في اللغة العربية. بدأت بحفظ القرآن سنة 2004. كم كان عمرك؟ 6 سنوات. ما شاء الله 6 سنوات. ومتى حفظت القرآن؟ كم كان عمرك؟ حفظت القرآن 2007 وعمري 9 سنوات. ما شاء الله تبارك الرحمن. وهو لا يعرف اللغة العربية، خلال 3 سنوات حفظ القرآن الكريم كاملا. والشيخ محمود ليس حافظا فقط، بل هو من المتقنين لحفظ كتاب الله عز وجل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيه. والآن كم عمرك ما شاء الله؟ 14. ما شاء الله تبارك الله. جاهز أن نسألك في الاختبار؟ نعم. ما شاء الله. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط. يحفظ القرآن الكريم كاملا وهو لا يجيد اللغة العربية. ولكن الجميل في هذا اللقاء مع الشيخ عبد الرحيم أن والد الشيخ عبد الرحيم هو الذي حفظ مؤسس الدار التي ينتمي إليها الآن الشيخ عبد الرحيم. ما شاء الله تبارك الرحمن. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة
ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها فبئس القرار. وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. سمعت يا شيخ محمد أنك شاركت في مسابقات كثيرة لحفظ القرآن. نعم الحمد لله. ما شاء الله. ما هي المسابقات التي شاركت فيها والمراكز التي حصلت عليها؟ شاركت في مسابقة قرآنية في دكار هناك، وحصلت هناك المركز الأول. ما شاء الله ما شاء الله. نعم، وهنا أيضا أقمنا هنا مسابقة قرآنية. نعم. أيضا كنت في المركز الأول. ما شاء الله. وفي السودان أيضا. شاركت في السودان. نعم. حصلت على أي مركز ما شاء الله؟ المركز الثاني. المركز الثاني ما شاء الله. بس هذه دولية كانت اللي في السودان. نعم كانت المسابقة دولية. نعم ما شاء الله. وفي ساحل العاج أيضا. نعم كنت هناك المركز الخامس. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. يحلو السير سنايا النور بالتفكير على الأرواح بالتأثير فيه الخير والبرهان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان.